إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد. كيف يتم تخمير المريمية؟ ما هي فائدتها، وما هي فائدتها؟ المريمية وصفة طبيعية لنزلات البرد. نبات المريمية، الذي يزرع على نطاق واسع في مناطق بحر إيجة والبحر الأبيض المتوسط ومرمرة في بلدنا، هو نبات معروف باسم الدواء الشافي في العصور الوسطى. تحتوي المريمية على جميع فيتامينات المجموعة B تقريبا، وهي غنية بفيتامينات K و A و C. نبات المريمية، الذي له تأثير مضاد للأكسدة مع مركبات الفينول مثل اللوتولين والديوسميتين والبيجينين في محتواه، هو أيضا مصدر عشبي غني من حيث النحاس والحديد والزنك والمنغنيز والكالسيوم ومعادن البوتاسيوم. تعتبر المريمية من الأعشاب الهامة التي يجب تناولها بفوائدها ومضارها. المريمية، وهي أكثر النباتات الطبية شيوعًا والأكثر استخدامًا، هي مصدر طبيعي للشفاء من الاكتئاب بما له من آثار. المرمية التي تلفت الانتباه بتأثيرها المهدئ في الاضطرابات الأخلاقية مثل القلق والقلق، تلعب دورًا ماما في تنظيم الجهاز العصبي وزيادة هرمون السعادة بشكل طبيعي. إنه شفاء من التهاب الحلق. يساعد على التئام التهابات الجهاز التنفسي العلوي، وخاصة تورم الحلق والتهاب الحلق، لما له من خصائص مضادة للبكتيريا. العسل والليمون المضافان إلى المريمية فعالان في نزلات البرد مثل الأنفلونزا ونزلات البرد. بالإضافة إلى ذلك، عند إضافة زيت التفاح المريمية المستخرج من أوراق المريمية إلى ماء الاستحمام، يصبح جسمك أقوى وأكثر نشاطًا. زيت تفاح المريمية هو زيت نباتي يستخدم أيضًا بشكل شائع عند الرضع. ما هي حكيم؟ ما هي الأنواع؟ نبات المريمية، الذي يحب المناخات الدافئة والمعتدلة، هو نبات طبي من عائلة عسل النحل. العالم 450، على حكيم ما يصل إلى 500 صنف متوفرة. المريمية نبات شجيرة مع زهرة ولا تسقط أوراقها في الشتاء. شجرة المريمية، التي يمكن أن تنمو بين 30 إلى 75 سم، لها هيكل متين. أوراق المريمية، ذات الرائحة الحادة، لونها رمادي وأخضر. في بعض أنواع المريمية، قد تكون الأوراق مرقطة أو أرجوانية أو حمراء. تتكاثر بشكل عفوي مع بذور المريمية ذات اللون البني الغامق والبيضة، وإذا رغبت في ذلك، يمكن إعادة إنتاج نبات المريمية باستخدام عقل الساق في شكل مزرعة. تحتوي أوراق نبات المريمية الطبية على حمض دهن متطاير يسمى أوليساليساي. المريمية، المحاضرة بالمريمية الطبية، لا تزرع كثيرا في بلدنا. المريمية، التي تشبه المريمية الطبية، تستهلك في بلادنا كمريمية الأناضول. بالإضافة إلى تناولها كشاي، تستخدم حكيم الأناضول أيضا كتوابل في الأطباق في بعض المناطق. فوائد حكيم. كيف يتم تخمير المريمية؟ يمكنك استخدام أكياس الشاي الطازجة أو المجففة أو الجاهزة لتحضير المريمية. دعنا ننتقل إلى الوصفة بالتذكير بأنه لا يجب أن تستهلك أكثر من 3 أكواب من المريمية يوميا. المواد: 1 ملعقة كبيرة من المريمية المجففة. كوب من ماء الشرب. التحضير: لام. اغلي الماء. انقل الماء المغلي إلى كوب من اختيارك. أضف المريمية المجففة إلى الماء. غطي الكوب واتركه لمدة 5 إلى 7 دقائق. إذا قمت بزيادة هذا الوقت، فقد تفقد المريمية خصائصها المفيدة ويصبح طعمها مرًا.
إذا كنت ترغب في ذلك، يمكنك تحليتها بشريحة واحدة من الليمون أو العسل. إذا كنت ستصنعها بأوراق المريمية، فإن البديل الآخر هو: المواد: 5 إلى 6 أوراق حكيم. كوب من ماء الشرب. التحضير لام. إذا كان ذلك تاحا، أضف أوراق المريمية إلى المصفاة الفرنسية. إذا لم يكن كذلك، إلى أي كوب أو كوب. أضف الماء المغلي. اتركه للشراب لمدة 5 دقائق وقم بتصفية الأوراق. أكياس الشاي الجاهزة هي أيضا طريقة عملية جدا. يمكنك إضافة واحد من أكياس الشاي هذه إلى كوبك بالماء الساخن وإزالة الكيس بعد 5 دقائق. الوصفة: سويت سيج. سويت سيج. ما هي فوائد المريمية؟ يسهل عملية الهضم. في حالات مثل عسر الهضم، فإنه يريح المعدة مع تأثيره على هضم الغازات. إنه جيد للتعرق الليلي. لها خصائص مضر للبول. المريمية مفيدة لعدم انتظام الدورة الشهرية والألم المفرط أثناء فترة الحيض. تحتوي المريمية على هرمون الاستروجين. مع هذه الميزة فهي جيدة لمشاكل سن اليأس. هرمون الاستروجين المرتفع في المريمية هو الإجابة على الأسئلة حول ما إذا كانت المريمية تضخم الثديين وتجعل الحمل أسهل. يساعد العلاج بالمريمية المنتظم على تكبير الثديين والحمل. مكونات الفينول في محتواها مفيدة لأمراض الفم والأسنان واللثة. كما أن له تأثير تبييض الأسنان. عند استخدام المريمية كغسول للفم، فهي مفيدة للجروح في الفم. المريمية المجففة، التي لها تأثير مضاد للفطريات، مفيدة ضد الفطريات التي تحدث على الجلد. يسرع التئام الجروح في الجسم. يسهل التخلص من السموم من الجسم ويساعد الجسم على التخلص من المياه الزائدة المتراكمة في الجسم. تعتبر فيتامينات باء في محتواها فعالة في تقوية الذاكرة. ما فائدة سيج؟ المريمية، التي يمكن استخدامها كمسحوق وكأوراق كاملة مجففة، لها نكهة فريدة وسهلة الشرب ونكهة لطيفة. كما ناقش إبراهيم سارك أوغلو فوائد المريمية. يوضح سراج أوغلو أن المريمية مفيدة لالتهاب البلعوم والتهاب الحلق والتهاب اللوزتين، خاصة في نزلات البرد مثل نزلات البرد والإنفلونزا. المريمية، التي لها تأثير وقائي في التهاب اللثة، تدعم العلاج في الحالة التي تنخفض فيها وظائف المخ وتأثيرها على الأوعية الدموية. قناع المريمية مفيد لمشاكل الشعر الدهني وقشرة فروة الرأس والتهابات فروة الرأس، ويمنع ظهور شيب الشعر. هل المريمية جيدة للسعال؟ كما أن له تأثير علاجي في التهابات الجهاز التنفسي العلوي مثل التهاب الشعب الهوائية والربو والسعال بسبب تأثيره على طرد السموم. تساعد المريمية، وهي مفيدة لالتهابات المسالك البولية، على تطهير الكبد وتقوية المرارة. المرمية تأثير مثبت على مستويات السكر لدى مرضى السكري. النبات، الذي يحتوي على خصائص مضادة لفرط سكر الدم، يقلل من مستوى الجلوكوز في الدم عن طريق منع إطلاق الجلوكوز المخزن في الكبد. كيفية تحضير المريمية. الأضرار والآثار الجانبية للمريمية. مادة الثوجون الموجودة في نبات المريمية مادة شديدة السمية. كذلك، في بعض الناس، يمكن أن يسبب شرب المريمية خفقان القلب كأثر جانب. إذن، هل المريمية تسبب الإجهاض؟ قد تهدد بعض مركبات الفينول الموجودة في المريمية الإجهاض عند النساء الحوامل. يوصى بعدم شرب المرأة الحامل للمريمية دون استشارة الطبيب. إذن، هل ترفع المريمية ضغط الدم؟ يمكن أن يسبب الاستهلاك المفرط للمريمية مشاكل في المعدة وزيادة ضغط الدم.
يمكن أن يؤدي تناول كميات كبيرة من المرمية إلى حدوث نوبات صرع. المرمية تأثير منخفض على قدرة إفراز الحليب لدى الأمهات المرضعات. لذلك، من المهم ألا تستهلك المرأة المرضعة المريمية دون استشارة الطبيب. نبات المريمية، الذي يحتوي على مركبات الفينول الشديدة، هو نبات مثير للحساسية بسبب خصائصه. الاستهلاك المفرط يمكن أن يسبب الحساسية. الاستهلاك المنتظم والمفرط للمريمية يمكن أن يقلل من عدد الحيوانات المنوية لدى الرجال. هل المرمية التي تحتوي على لحوم جانبية مهمة تعطى للأطفال؟ يمكن إعطاء المريمية لجميع الأطفال بعد 6 أشهر دون تجاوز الكمية الموصى بها. يرجى استشارة طبيبك للحصول على المعلومات الأكثر دقة. لمعلومات مفصلة: أضرار المريمية، 9 آثار جانبية للإفراط في الاستهلاك. فوائد حكيم. ماذا تفعل شركة ساج؟ المريمية هي مصدر علاجي عشبي لا غنى عنه في أشهر الشتاء الباردة، وهي نبات يستخدمه أيضا أولئك الذين يعانون من الصداع النصفي والصداع. عندما تضع قطعة قماش نظيفة مغموسة بمريمية دافئة على جبهتك وتضغط عليها، يمكنك التخلص من الألم. إذا كنت تعاني من تقلصات في المعدة ومشاكل في الغازات، فإن المريمية تساعد في القضاء على مشاكل الجهاز الهضمي. المرمية، التي تستخدم بكثرة مع خصائصها الطاردة للبلغم في نزلات البرد، ترفع درجة حرارة الجسم، وتوفر التعرق وتدعم إزالة السموم في الجسم. من خلال تحضير البخار بالمريمية، يمكنك تنظيف الجيوب الأنفية والرئتين. للمريمية الباردة آثار إيجابية في علاج الإسهال. في علاج الجروح والجروح في الجسم، يمكنك توفير شفاء أسرع عن طريق الضغط باستخدام المريمية الباردة. يتميز بميزة منع الهبات الساخنة خاصة أثناء انقطاع الطمث. بالإضافة إلى ذلك، فإن حرق المريمية يزيل الطاقة السلبية في بيئتك. يوفر الحكيم كبخور السلام الروحي. البخور المريمية، هل تجعلك الحكيم ضعيفا؟ أوراق المريمية، التي لها تأثير مشبع بتأثيرها الهضمي على المعدة والأمعاء، تسرع عملية التمثيل الغذائي وتزيد من حرق الدهون في الجسم. تساعد المريمية على إنقاص الوزن بهذه الخصائص، كما تلعب دورا نشطا في حرق الدهون في منطقة الخصر، عن طريق إزالة السموم مادرلين من الجسم. المريمية، التي تلعب أيضا دورا في موازنة مستوى الجلوكوز في الدم، هي عشب فعال في التحكم في الوزن. يمكن أن يساعد في إنقاص الوزن كشيء وحده، أو يمكن أن يساعد في إنقاص الوزن عن طريق إضافة الحساء إلى وجبات النظام الغذائي. ما الأعشاب التي تمتزج مع المريمية لتحضير علاج التخسيس؟ يعمل على تسريع فقدان الوزن عن طريق التخمير بأعشاب حرق الدهون مثل إكليل الجبل والقرفة والزنجبيل والكركم وأوراق المتة. إذا كنت ترغب في الاستفادة من المريمية في عملية التخسيس، يجب أن لا تشرب بشكل متكرر لفترة طويلة. شرب نفس الشاي العشبي بشكل مفرط لمدة 15 يوما يمكن أن يتعب الكلى. لهذا السبب، يجب أن تشرب المريمية لمدة أسبوع وتريح معدتك لبضعة أيام. لا ينصح بشرب الكثير من المريمية، لأنها شاي أعشاب للتبول. أضرار المريمية. كم تكلفة سيج؟ نبات المريمية، المعروف أيضا باسم المريمية أو عشبة الأسنان، هو نبات ينمو بسهولة في المروج والمنحدرات، إذا رغبت في ذلك، في المنازل والدفئات الزراعية. يمكن زراعة نبات المريمية، وهو نبات محب للحرارة، بسهولة من بذوره في تربة قابلة للاختراق.
إذا كنت تريد أن تزرع نباتًا حكيمًا في منزلك أو حديقتك، فيجب عليك تخصيص منطقة تتلقى الكثير من أشعة الشمس للمريمية. يمكن أن تستهلك المريمية، وهي نبات دائم، طازجة أو مجففة. تختلف أسعار المريمية في المعالجين بالأعشاب والأسواق والمتاجر التي تبيع المنتجات العضوية وجميع الشركات التي تبيع عبر الإنترنت وفقًا للعلامة التجارية. وتتراوح أسعار المرمية، التي يتم عرضها للبيع أيضًا على شكل أكياس شاي، بين 4.5 ليرة و12 ليرة على شكل 20 كيس شاي. يتراوح سعر بيع كيلوغرام واحد من المريمية بين 25 ليرة و60 ليرة. بالإضافة إلى ذلك، يتراوح سعر زيت المريمية في 20 زجاجة مليلتر يتم الحصول عليها من المريمية بين 12 ليرة و55 ليرة. حرق المريمية. كيف ومتى تستهلك المريمية؟ إذا شعرت بألم في المعدة بعد الأكل. إذا كنت ترغب في التخلص من الوذمة أثناء عملية إنقاص الوزن. إذا كنت تعاني من الصداع وآلام المفاصل. إذا كان لديك فطريات على جلدك. إذا كنت ترغب في الحفاظ على صحة الفم والأسنان. لدعم شفاء الخلايا العصبية. لتقوية البصر. لتسهيل إخراج البول. يمكنك شرب المريمية لإزالة العدوى. في أي الحالة لا تستهلك المريمية؟ في حالة الاشتباه في الحمل. إذا كان لديك تشخيص مؤكد للحمل. قبل الجراحة. الاستخدام المزمن لأدوية القلب وضغط الدم. في تغذية الأطفال والرضع. قد يكون استخدام المريمية في حالة الجفاف أمرًا خطيرًا بالنسبة لك. ما هو حكيم لام؟ 4 وصفات لذيذة محضرة بالمريمية. 1. شراب المريمية للتخسيس وفقدان الوزن. بالإضافة إلى تأثيره في تسريع عملية الأيض، تساعد المريمية، التي تسهل الوذمة أيضًا، على إنقاص الوزن شيء. يكفي عدد قليل من أغصان المريمية والليمون والماء لتسريب المريمية. شراب المريمية لتخفيف الوزن. شراب المريمية لتخفيف الوزن. 2. اللقاء الرائع للمريمية مع البندق واللافندر. يمكنك مفاجأة ضيوفك بكعكة غير عادية تجمع بين نكهات مختلفة باستخدام البندق والخزام والمريمية والقرفة. برائحتها وطعمها الفريدان، كعكة البندق والمريمية واللافندر تجلب الشفاء لوجباتك الخفيفة. كعكة البندق بالمريمية واللافندر. كعكة البندق بالمريمية واللافندر. 3. اجتماع نكهة المريمية والتفاح والقرع. مع الزبدة والنبيذ والمريمية والسكواش والتفاح والقشدة ومرق الدجاج والعسل والفلفل الأسود والمريمية وحساء التفاح والكوسة، والتي تعد مصدرًا للشفاء، تحول وجباتك إلى وليمة صحية بمذاقها وفيتاميناتها. شوربة المرمية والتفاح والكوسة. شوربة المرمية والتفاح والكوسة. 4. المعكرونة بنكهة المريمية. مع الصلصة المحضرة باستخدام الكوسة والمريمية والطماطم والكوسة والمريمية ومعكرونة الطماطم، والتي تستضيف نكهة رائعة ومذاقا مختلفا، تجلب منظورا مختلفا لوجباتك. اسباجيتي مع كوسة وطماطم وسيج.